رجعنا لكم مشاهدينا، كانت هذه ورقة جميلة جدا من اعداد زميلنا فتحي شفيق على سفارة اذربيجان لحياه عيد النصر باستذكارها لابطال المقاومة الجزائرية وثورتنا المجيده. تحية صباحية لكل من اختار يمضي تصبيحه مع صباح الشروق. عملتم مليح بمختلف المواضيع ممكن ان نفيدوكم، خاصة في مجال الخياطة والناس اللي في بالها مشاريع كما تكلمنا البارح. ممكن ان نجسدها. نقدروا نفتحوا لهم المجال انهم يقدروا يتعلموا بطريقة بسيطة من خلال ركن ورشتنا لتعليم الخياطه. اليوم سنتعرف على الطريقة الصحيحة لخياطه باقه القميص، ولا كما نقولوا ال col. وطبعا سيكون مع المصممه الازياء الحاضرة معنا سهيلة لورجان. صباح الخير سهيله. السلامه. اهلا وسهلا. صباح الخير. اهلا بكم، مرحبا بك. الله يسلمك، صباح الخير. اذا حنتعرفوا على خياطة ياقه قميص او le col يعني تاع. صباح الخير مشاهدينا الكرام. طبعا اليوم انا حنديروا col chemisier، voilà، يعني ياقه la chemise، voilà. طبعا la chemise، col chemise، نديروه في la chemise، نديروه في روب حجاب، نديروه في les vestes ثاني، يعني كي نحبوا نعرضوا le col. طبعا الحاجة الاولى اللي نديروها، ناخذوا le patron de base ونديروا تحويل تاع le modèle اللي حابينه، مثلا في la manche، في la pince، في les découpes الى اخره. طبعا بعد ما نحطوا le patron de base ديالنا، نروحوا نرسم le col تاعنا. alors le col تاعنا واش نديروا؟ الحاجة الاولى اننا نروحوا نشوفوا قبل le revers ديالنا، يعني وين حيكون، est-ce que تكون الغلقه تاع les boutons اما تكون هابطة شويه، اما مع l'écartement de poitrine، اما مع longueur devant. alors نروح نحددوها. انا دوكا حددتها مع longueur de pince، تجي في هذه الطريقه. نخرجوا هنا حوالي 2 سنتيمتر، 2 سنتيمتر هذيك تاع les boutons. alors ونجو لهنا للرقابه، نهبطوا حوالي 3 سنتيمتر، 3 سنتيمتر، ونخرجوا عرض le revers ديالنا، يعني le col ديالنا حوالي 5 سنتيمتر. هنا درنا 5 سنتيمتر. طبعا كي نحبوا نديروا شيميز، نحبوا نديروا طابليه تاع les cols، نحبوا نديروا غاب تانيك، mais لو كان نحبوا نديروا مثلا manteau ولا نعرضوه حتى ل 10 سنتيمتر. alors نحكم la courbe ديالي هكذا ونعاود نرسم، نعاود نحول le col ديالي بهذه الطريقه، ومن بعد نحكم المسطره، نعاود نرجع le col تاعي لهذيك النقطة تاع les boutons، ونديروا الطول المراد. طبعا الطول اللي رانا حابينه نهبطوا toujours بهذيك 2 سنتيمتر، يكون بهذه الطريقه، voilà. الان بعد ما رسمنا le col ديالنا، نروح نرسم la parementure. واش هي la parementure؟ يعني القلبه تاع le col ديالي. القلبه تاع le col نجي حوالي 5 سنتيمتر هنا، نجو هنا نديرو 10 سنتيمتر ونرسم le revers ديالي، voilà. يعني القلبه، يعني القطعة هذه تكون عندنا la chemise وتعود عندنا القلبه ديالها. طبعا نروحوا للظهر. بعد ما رسمنا le col تاعنا مع le revers، نروحوا للظهر. الظهر نروحوا نديروا نهبطوا 0.5 سنتيمتر ونرسم، نعاود نرسم، نعاود نحول le col ديالي، يعني نوسعوه، نعاود نحولوه، voilà، بهذه الطريقه. طبعا كي نحولوا le col ديالي، نروحوا نحسبوا l'encolure تاع le dos زائد l'encolure تاع le devant، يعني l'encolure تاع le devant لهاد النقطة وين حسبنا 5 سنتيمتر بالسنتيمتر. طبعا كي نصيبوها، نصيبوا مثلا 21 ولا 22، نروح ندير 22 زائد 0.5، نروح نرسم اطار. هذاك الاطار نقولوا حوالي 10 سنتيمتر ولا 8 سنتيمتر، يعني عندك le choix وتقدري ترسميه كما حبيتي، يعني عريض ولا يكون صغير شويه. نديروا النقاط A B C D. النقطة A، A فتحة، نطلعوا ب1 سنتيم، C، C فتحة، نهبطوا ب1 سنتيم، ونعاود نرسم le col ديالي. هذا le col اللي يجي، يعني اللي يجي الفوق، voilà. هنا رسمنا le col ديالنا. طبعا هنا رسمنا le col. بعد ما رسمنا le col ديالنا، احنا نروحوا طبعا نقطعوه، وانا راني قطعته ووجدته، voilà، بهذه الطريقه. هذا le devant ديالي. هذا le dos ديالي اللي حيتفصل على الطويه، يعني au pli. طبعا هذا le col، le revers اللي درتو، voilà. طبعا وعندنا le col، voilà. نجي هنا، طبعا ال col رحت وجدته directement على القماش. نجي نحط القماش تاعي en deux، على زوج، بهذه الطريقه. نفصل le dos ديالي على الطويه كيما راكم تشوفوا. نجي نفصل le devant ديالي صاير داير، كاين خياطة بهذه الطريقه. ثم نجي نرسم le col ديالي. طبعا نفصل le col تاعي، نحط la parementure هكذا بهذه الطريقه. طبعا وال col راني فصلته. بعد ما نفصلو et tout نروح ندير la toile collante. هذه عيطوا لها la toile collante. la toile collante واش دير؟ توقف القماش. البنات ما ديروش la vaseline، يعني la vaseline تخسر لك le col تاعي. نديروه en deux fois كيما راكم تشوفوا، وعندنا le revers بهذه الطريقه. طبعا طريقة الخياطة حنوريها لكم لاحقا بإذن الله، فقط حبيت نوريكم النتيجة الأخيرة ونعاود نولوا مرة أخرى لطريقة الخياطة. حبيت نوريكم نتيجة الخياطة كيفاش حتكون، تكون une finition هكذا كلش للداخل. صح. voilà le col تاعنا انا بالعاني درتو بال rose باش le col محسوب يبان لكم، يبان الفرق بين. voilà. يعطيك الصحة. سهيلة. الله يسلمك، تعيشي. شكرا جزيلا، يعطيك يسلمك، الصحة. تعيشي. ونتمنوا أن شكراً.